Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear شيخة. Happy birthday to you. كم عمرك الحين؟ ايوه ما شاء الله شيخة استوت 6 سنوات، بس ما بنسوي حفلة اليوم، انزين؟ انه ايوه، انا بقول لكم ليش. انا وبابا بكره ان شاء الله مسافرين، انزين؟ ايوه، باكر ان شاء الله مسافرين. المهم شيخة مالي طوج. ايوه في، المهم قاعدين زين. شيخة مالي طوج. شيخة سلامة، اسمعي انزين، ف ما في شيء ورا. انزين اسمعوا، بنسوي حفلة ان شاء الله بعد ما نرد، انزين؟ بنسوي حفلة حق شيخة وسلامة مع بعض، okay؟ عمره بصير. سلامة ان شاء الله بتكون 5 سنوات أنا والشيخة 6 سنوات، بنسوي فرق بين عمري 6. كيف ما يستوي يا ماما؟ عمري 7، بعدين 6. صح. كذا كنت بجوب بعدين اشتريني. ان شاء الله. فاليوم نحن شو بنسوي؟ لان نحن مسافرين وما ما بنسوي حفلة الحين، فالشيخه خاطرها تروح الالعاب و ماما في البيت، ماما في اللعابة. ايوه ترى ايوه بنسوي ان شاء الله حفلة في الالعاب. المهم، ف شو خاطرش اليوم شيخه؟ أنا أريد دونات، آيس كريم، وكيك، و juice، juice كذا، بعد العاب. دقيقة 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 دقيقه. وفي البيت سينما بس. سينما؟ حبيبي لا، بكره مدرسه، ما يقدر نسوي سينما. انزين، اول شيء. شيء ثاني، دونت وايس كريم وايد سكر، اختاري واحد. وايد سكر دونت. آيس كريم، آيس اللي كريم. خلاص يلا ان شاء الله بنصير بناكل ايس كريم. عشان بنصير العاب. okay. آيس كريم. تمام. بندلعكم شوية قبل ما نسافر، بعدين بنرد ان شاء الله. بس بنسوي ودينا بيت عبود عشان ننام هناك. صح، بعدين صح. بنشوف ان شاء الله، ان شاء الله ها مو مشكلة كبيرة. صح، على طول تقول شو صح. ان اي حد، بابا يوديكم، خالكم، بتي، اي حد. ان شاء الله ان شاء الله. شيخة شوف tiger، ماما شوفي tiger. يلا يلا يا هذا من اسمه؟ زايد. لا. هذا خالد بن محمد. هذا بسم الله شيخ. هذا شيخ من؟ هذا كيف لو حمدان. بس كيف لو زين لا تمسكي لا تمسكي، ممنوع ممنوع. زين يلا هذا محمد بن زايد. لا. بن راشد. محمد بن راشد. هذا من؟ عاقب دبي. صح. وهذا محمد زايد عن اليوم. زين، واول واحد؟ ماسك هذا شنو؟ علم علم. لا، رئيس دولة الإمارات. رئيس الإمارات. زين. هذا الشيخ محمد زايد علي. لا، شو هذا؟ ما تعرفين. لا هو مات الله يرحمه، شو اسمه؟ الشيخ زايد. صح. بابا خليفة. لا، الشيخ زايد. يلا. اول طلب شيخه كان طالبه شو؟ يلا هنا باسكن روبنز. يلا، اي ايس كريم تبين؟ والله كان عندك لما كسرتيه شيخه، والله كان عندك. اكو هذا اول طلب. يلا باسكن روبنز، يلا يلا روحي اختاري اي ايس كريم تبين. يلا كلها. لا، تعالي مني. ها هني اللي تبينه cotton candy، صح؟ هذا أوب أوب. cotton زي يلا اعرف. يلا هذا اول ايس كريم. بسم الله، دقيقة. ها خالد شو تبين، شوكليت ولا شو؟ ها؟ ليش ايس كريم؟ ما تبين ايس كريم؟ هذا حق سلامة. Thank you. ها كيف الايس كريم؟ ها؟ بالعافية. ها؟ الحين ثاني شيء شو تبين تسوين؟ العاب. حاضر يا شيخ. طلب تبون تجربون مالي؟ إيه. أم. هاي. زين هذا الشيء جربي بس. ما احب. ما تحبين شوكليت يا حلو. مو بحلو؟ ما أعرف. انا ما احب السكر. شو تاكلين انتي؟ ها الحين شو شيخه؟ يلا وصلنا صوب العاب. مستانسة بردقة؟ ها؟ دوم ان شاء الله. زين الالعاب فاضي بعد اليوم. تاخذي راحتك بعد. ها؟ يوم كنت تلعبين هني تبين هذا، اوديك هناك تبين هني، شو اسوي فيك؟ يلا تعالي. بالعافية. زين يلا بسم الله، شوي شوي. يو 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 يو. لا لا بسم الله. يلا باي. A few hours later. هلا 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 بسم الله. ايش حالك؟ oh my God مش الطماطة ليش؟ شو فيكم؟ حر؟ ايوه دخل في مكيف. oh my God. لا ابدا مكيف ما شوف ابدا. والله الحين ابي مالي لازم الحين اريد ايس كريم. كليتي ايس كريم يا طيبة. شو؟ الحين لعبة بعدين اشترينا حقة surprise. شو؟ بعدين بتشوفين في البيت. لعبة سهلة اللي قلتها. لا مو باللي انت قلتي. احنا بنسين ناخذ عشاء. شو تبين عشاء؟ وبنتين نتعشى في البيت لان وايد تاخرنا وبكره مدرسه. شو تبين تعشى بسرعة؟ ها؟ ما هي الحين بعطش ماكدونالدز. خلاص تمام يلا بنسير نتعشى في البيت لانه وقت متاخر. تاخرتوا في الالعاب، تاخرتوا بكره روضة. نتخبى ما يشوفوني اي مكان. ما شاء الله مكان كبير تقدرين تخبين من وايد اماكن. يلا let's go. خذينا ماكدونالدز بنتعشى وحلاوة، رادين البيت الحين وشي خلص يوم العيد ميلاد. بعدين ان شاء الله بنسوي حفلة. okay؟ لا نخلص هديه. وين؟ هديه عند بابا. بعدين بطلي في البيت. بعدين بطلي في البيت بس ما شيء وقت، لازم نتعشى بسرعة بسرعة وننام بسرعة بسرعة. okay؟ هديه بسرعة بسرعة. ايوه افتحي هديه بسرعة بسرعة بعد، كل شيء بسرعة بسرعة الحين. شوفي ما بتشوفين ولا baby في المول الحين، كلهم راحوا البيت يناموا. لا لا. وين؟ وين؟ ما في، حرفيا ما في ولا baby. وين؟ ما في baby تحت بعد. يلا. والله زين. بعدين ان شاء الله بيشوفون بيوم نسوي حفلة وما سلام. لا وانتي عمرك 6 5. ايوه يلا let's go.